زوجتك متعبتك الزم الصلاة، والله بإذن الله أن الصلاة تجيب راسها بإذن الله جل وعلا. ولد عقك أكثر عليه من الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. والله إنني أخبر حصل علي موقفين من أشد المواقف في حياتي، سأذكر واحد والآخر لن أذكره. في أحد أولادي الأخير اسمه غسان، سبحان الله. وهذا يا أخوان ذكر شيء مو عشان أنا، عشان فضل كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الولد سبحان الله الشريان التاج يسمون شريان الحياة الذي يتنفس منه غير موجود، الله خلقه بلا هذا الشريان، في شعيرات دموية، واكتشف هذا في آخر الحمل. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم ذهبنا إلى مستشفى التخصص. الطبيب قال لي يا أخي الكريم لا تتعب نفسك، غالبا سيخرج من بطن والدته إذا جلس 3 ساعات نعمة، أخرج. وأنا عندما أخرجوه كنت معهم، عطوا حطوه في الحضانة، سبحان الله الولد أزرق، ما في نفس، ما في نفس، سبحان الله. وضعوا له أكسجين. 3 ساعات مرت، يوم يومين 3 أيام. قولوا ما شاء الله، لا تجيبوا العيد كمان. الله يحفظ أولادنا وإياكم، قولوا آمين إن شاء الله تعالى. اللهم عافي جميع مرضى المسلمين. أسأل الله ألا يحزنكم في أولادكم، قولوا آمين. ترى الحزن على الولد أذهب بصر يعقوب. دائما ادعو بدعائك اللهم لا تحزنني في أولادي، لا في دينهم ولا في أخلاقهم ولا في أنفسهم. ربما يجيك ولد يتعبك في أخلاقه أو ضعيف دين يتعبك، أو أعوذ بالله يكون في بلاء في جسده أو في نفسه. فنسأل الله أن يعافينا وإياكم في الدنيا وفي الآخرة. الحمد لله مضت 3 أيام، لكن ما زال في الحضانة تحت الأكسجين. قالوا نجرب يشيل الأكسجين، مكث شهر وكنا موجودين. كان طبعا الأكسجين العادي للإنسان التنفس 100 ما شاء الله، الأكسجين العادي للإنسان 100. يقول الدكتور إلى 70 ممكن يعيش. ترى أنا ما أنا طبيب، لكن كلام الأطباء لي من هذه التجربة التي مرينا بها. اللهم صل على حبيبنا محمد. بعد 70 يقول يبدأ يضيق التنفس، يموت الإنسان إلا أن يشاء، أو نتدخل له بالأكسجين الصناعي. ذلك اليوم قبلها نزع منه الأكسجين، كان الأكسجين 90، نزل إلى وصل إلى 70، بدأ ينزل 60، رجع الأكسجين مرة ثانية. عندما كنا في اليوم الذي ذكرت لكم أذهبوا منه الأكسجين أو نزعوه منه حتى يتنفس طبيعي. الأكسجين الآن واصل 90، بدأ ينزل إلى 80، بدأ ينزل إلى 70، 69 يدخل في مرحلة تضييق التنفس، ربما يموت. سبحان الله. والله يا أخوان ما تذكرت إلا حديث أبي: تكفى همك ويغفر ذنبك. إيش الهم الذي احنا نحمله؟ هم هذا الولد. ثم بدأ ينزل 69، ينزل إلى أن وصل 60، بدأ الولد يتغير، بيرجعون وأنا أقرأ. ثم التزمت ما يقارب ساعة. اللهم صل على، وكنت أرفع صوتي: اللهم صل على محمد، اللهم صل وسلم على محمد، اللهم صل على محمد. 60، 61، 65، 70، إلى أن وقف تقريبا إلى 82. قولوا ما شاء الله. والله بفضل الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. وهو الآن بفضل الله عمره 1 سنة وشهرين. قولوا ما شاء الله. اللهم اصلح أولادنا وأولاد المسلمين. أنا أتكلم ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم لأبي: تكفى همك. والله إذا ضاقت عليك الأرض من أسباب تفريج الكروب والهموم كثرة الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.